بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، متابعي الكرام، قبل الدخول في تعليق الأسلمي عن صورة لعناصر من قوات هذه الأخوانية وهم يخفون وجوههم وملثمين، البداية ما جاء في الموضوع، بحيث شن أحد قيادات المؤتمر الشعبي العام التابعة لطارق صالح هجوما ناريا على حكومة هادي، واصفا إياها بالمنحطة، وأن مسؤوليها مجموعة من السماسرة يتاجرون بالوطن. يأتي هذا بعد استعادة قوات صنعاء يوم أمس الأول على مديرية الزاهر بمحافظة البيضاء وسط اليمن بعد إعلان سقوطها بيومين. وقال القيادي المؤتمري كامل الخوداني في تغريدة له على تويتر أن الحوثي صاحب قضية ومشروع يقاتل من أجله كل قياداته بمقابل شرعية منحطة لسماسرة بلا قضية وبلا هدف، والذين اختارهم التحالف بعناية، وكأنما أراد معاقبة نفسه ومعاقبة الشعب اليمني بمجموعة سماسرة وتجار وطن وقيم. وأضاف بالقول: 4 أيام نخبرهم بأن الحوثي يحشد، وأردف قائلا: والله لو استعنا بعاهرات لغاثينا البيضاء وساندينها، وفق تعبيره. وعلى صعيد آخر، نشر الناشط السياسي علي الأسلمي صورة لعناصر من قوات هذه الأخوانية وهي تخفي وجوهها، وذلك خشية انكشاف هويتها وملاحقتها قضائيا، مؤكدا أن المرتزقة يخشون تبدل الزمن. وأشار في تغريدة على حسابه بموقع التدوين المصغر تويتر يوم أمس إلى أن ميليشيا الأخوان الإرهابية لبسوا الأقنعة لأنهم مؤمنين كل الإيمان أن الزمان يدور. وأضاف أن الحق غالب وأن المرتزق سيصبح مطارد. وأضاف: لبسوها ليخفوا وجوههم القذرة وأيديهم الملطخة بدماء الجنوبيين منذ 94 حسب زعمه، موضحا أن صورة أمس من شبوة وصورة اليوم من حضرموت، مختتما بهاشتاج تحرير حضرموت الوادي مطلبنا. وهذه كانت من أهم وأبرز الأنباء الواردة قبل ساعات، وفي أمان الله وحفظه ورعايته. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.